مساء الخير. يلا النهاردة نعمل وصفة دبابيس مشوية. احنا هنعملها في الاير فراير. ينفع طبعا نعملها في الفرن، او هقول لكم البدايل ليها واحنا شغالين في الفيديو. هي تتبيلتها حلوة قوي قوي. تنفع طبعا للي عاملين دايت وعايزين اكل صحي، وما بتاخدش وقت معانا، وطعمها حكاية جدا جدا. وفي نفس الوقت بيكون السوى بتاعها يعني مظبوط على الاخر، مستوية ودايبة دوب. دلوقتي بقى هجيب الدبابيس بتاعتي وهعمل فيها بالسكينة شقوق كده عشان اضمن ان التتبيلة تخش كويس قوي. طبعا تقدري تستعملي اي قطعة في الفرخة، بس هي الدبابيس بتبقى لذيذة قوي في طعمها. هنجيب معلقة من الثوم المفروم، ودي صلصة من اللي احنا كنا مصلصينها أو قبل كده، او تستعملي صلصة معلبة. هنحط معلقتين من الخل، هنحط ملح، هنحط فلفل اسود، كل دي مع يعني معالق صغيرة، ومعلقة من بهارات الفراخ، وهنقلبهم كويس جدا ونتأكد ان التتبيلة دخلت في الفتحات اللي احنا عاملينها في الدبابيس عندنا. نقدر نستخدم وراك، نقدر نستخدم صدور، قطعة الفراخ اللي انتي بتحبيها وبتفضليها. ممكن تسيبيها ساعة في التلاجة، وممكن نسويها على طول. هنجيب الحلة بتاعت بقى الاير فراير، ونبتدي نحط الدبابيس عندي. نرصها زي ما احنا شايفين. انا ما حطيتش على فكرة زيت خالص، يعني ولا حتى المعلقة اللي احنا بنستعملها. هبتدي بقى احطها عندي وهظبطها. الاير فراير ديت مش ديجيتال، فانا هظبط الاول درجة الحرارة على 200، وهظبط التايم عندي على 15 دقيقة. طبعا كل اير فراير بتبقى موضحالك درجة الحرارة المناسبة. بصوا شكلها وريحتها حلوة جدا، والسوا بتاعها ما اقولكوش بقى مستوية على الاخر، وما خدتش وقت مني، وسريعة. وان شاء الله تجربوها وتعجبكم. شايفين اللحمة مستوية خالص، وفعلا التتبيلة عظيمة والطعم حكاية. اشوفكم على خير. باي باي.